الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله وعلى وخلق الأوان والطارق من عليها والرحمن وعلى صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أما بعد فيا عباد الله أبناكم الأرض وأبناكم الأرض أنظركم الدنيا ومتاعها بالإسلام وتأسلوا على رب رمضان فإن الحسنة على وجهها العباد هي علامة الإيمان وقولوا من صميم الفؤاد على غراب شهر المغفرة والرضوان يا عباد الله إن أصدق على مواقف العبادات محبوب إلى الرحمن واستغلوا بكثرة طاعة الله في آخر شهر رمضان وإن الفكرة بالأوافر والتعيدوا لكم الله وأرسلوا ما بقي من هذا الشهر من الطاعات والذكر والاعتكاف والاستغفار وابتدوا بنبيكم من صيام والقيام والصدقة والخير والمنى واقبلوا على فرائض الله وتقربوا إليه بكثرة تلاوة القرآن واعبدوه مخلصين له الدين واتقوا في جميع الأموال واعلموا أن شهر رمضان كما بقي إلى قليل من زمان على فراق شهر رمضان الوداع يا شهر رمضان الوداع يا شهر رمضان وهو إما حامد لصنيعكم وعزام لتدعيكم فيا سعادة من أحسن صيامه وقيامه وتلاوته ويا سعادة من أساء في صيامه والقيام
والقضاء بين الأرض والمنام وكل حسنة لجهات شاهدا الوداع الوداع يا شهر رمضان الوداع الوداع يا شهر يا يصعب تدركون أمرتكم تغرسا إلى معه فإن الله يحب التوابين وصل الأرحام وصل الأرامين واليتامى والمساكين وروى الإمام أحمد ومسلم والترمذي عن عائشة رضي الله تعالى عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يجتهد في العشر الأواخر من رمضان ما لا يجتهد في غيرها ذلك الخواتم على شهر المبارك فإن الله أمر بخواتمها شيئا أصطفى شهر مذكور تهل منا والحسن للمؤمنين الوداع يا شهر رمضان الوداع ويا حسرة على خلاف شهر رمضان فالأول رحمة ووسط مغفرة وآخره من النيران الوداع يا شهر التراويح وتلاوة القرآن الوداع يا شهر رمضان يا شهر الله المبارك يا شهر الله المبارك اشهد لنا ولا تشهد علينا عند الرحمن الوداع يا شهر رمضان الوداع يا سلام عليك منا وممن آمن من الإنس والجان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأسلموا إن الله يحب المسلمين بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات وذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم الحمد لله رب العالمين حمد لله نعمه وكرمه والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين يا أيها المؤمنون اسمعوا وأطيعوا الله بأمرك وتدابيرنا وسنة الملائكة وصفية الكرسي وثلاثة أيام فقال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم